المسجد المغاربة جاي فيه Hafner Street. هاوليك هنا، هذا هو المسجد. تدخل هنا الدخلة، جابني ليه واحد افغاني من سنترال هنايا، دوك نوري لكم ساهل. هذا هو اقرب مسجد لل centre. هو جوجل ما بانليش. تسمى صري هذاك تاع باكستان. جيت هنايا سمعت شوية خطبه ظهرت لي وهنايا ما دوك تلاقيت مع واحد تاوعنا شغل كان والو يا خو، لا نكذبوش، هرب في الوجه. سقسيك معلومات واش بيك تهرب، يفيسو يقول لك انا ماشي ساكن هنا بالعاني. خاش ما تخافش، الشر ما تخافوش، ماش رايحين زعما عندي دراهم، انا برك نسقسي معلومات. ما كان ها bus stop تاع زوريخ تاع les bus لي de l'Europe. هذا هو اللي يجيب الباص ولا يجي منا. واللي حب يدير كورونا test كاين لهيها يديرو كورونا test، يستقام 35 francs suisses، راح 35 اورو هكذاك كيف كيف. هذه ال bus station وهذيك central station Bahnhof. تسمى واحد كي يجيب ال bus toujours يدور حب يروح الجامع مليح على droite هكذا. هذوك نوليكم à peu près كيش تروح لل city، parce que انا جيت في ال train انا دوك نوليكم. هذا بالك اوتيل رخيص، ما على بالش اقرب اوتيل المسجد والهالا اوتيل. غاليين les hôtels هنا، غاليين بزاف. هذا تيستر غالي، جوجل وشوف. هاوليك وين دير test كورونا. انا درتو في ال centre، درتو ما ديرش في pharmacie، غالي 135 francs، 135 اورو. حاب دير cheap ارخص one، هذا هو 35 اورو. ولا انا درتو في ال centre واحد بلاصة بعد نسي ندير فيديو، 37 اورو ماشي حاجة. ايه 37 francs زوج زيادة ماشي حاجة. واللي يحب الانترنت زعما تجيب باص غابت لك هكذا، كي تجيب باص ولا كي تجي في ال train غابت لك، ولا واحد ستاربكس برا هكذا مريح، لا ما تريح، اروح خطف الانترنت كوبا. ومنا شوف وين تروح. ولا هي ال central station هنا، دوك نوريكم كاش تروح الوسمه. هي تقطع منا من التحت تخرج من الجهة الاخرى تاع ال centre، اشنو تغيب لك شوية تما vaut mieux تعطيها هكذا تدخل داخل، تعطيها direct تخرج من هنا وتدور على droite باش ما تلفلكش باش تشوف الطريق. هذا ما راك تشوف. هادي هي ال central station. هادو هما les trains لما رايحين لالمان وفرنسا و la Belgique، يروحوا لوسان هنا، يروحوا لبن، يروحوا partout. هادي هي تسمى اقرب مسجد central station. انا ما كنتش نعرفو هذا، كنت نعرف كنت نجي نصلي الله يغفر. تما الجمعة ما صليت ما يا ما خير ما نعرفش خويا، ما واحد ما وراني. جابني افغاني جوجل وما تلقاش زهر، جابني افغاني قال لي هاوليك المسجد تاع المغاربة. يعني باش ولا قلت لكمش جزيري ما هضرت معاه ما كان والو، يفيس لك يقول لك انا ماشي عايش هنا. هاي تهلا صح.